سحر زبط وزويا اختفت. بالحلقة الجاية. Bonjour، شو جاي تعمل عندي؟ فيك تحفظي سر؟ هيدا أصعب طلب بيطلبوه. شفتي كيف طلباتك دغري بتتحقق؟ أنا مصدومة. بهيك حالة ما في شي مضمون. جاي صالحك. ما بدي صالحك. ملا جرصة. ليه عم بتصدني؟ قلت لك ما حبيتها. عروس وعريس. ليكون أنت بدك إياه. من التنين للأربعة 8:45 المساء على ال MTV.